هسه نجي على المترال ريجرجيتيشن. المترال ريجرجيتيشن يصنف ضمن البانسايستوليك ميرمر. طبعا راح نسمعكم الصوت بداية الفيديو، وكذلك راح نسمعكم الصوت في نهاية الفيديو. أول شيء خلينا نسمعكم الصوت مال المترال ريجرجيتيشن. هذا الصوت مالته. شلون نسوي اسكولتيشن؟ اللي وين نخلي الستيثوسكوب او السماعه؟ راح نخليها بالفايف انتركوستال سبيس بالميد كلافيكولار لاين، يعني وين نخليها بالابيكس بيت او بالابيكس مال الهارت هنا. طبعا من ميزه الميتال ريجرجيتيشن راح تسوي راديشن للاكزيلا، منطقه الاكزيلا يعني منطقه الابط، راح تسوي لنا راديشن بالمرمر مالتها. وهنا قلنا صنفناه من ضمن البانسايستوليك مرمر، يعني من ضمن المرمر السايستول. اشهر السمتم راح نشوفها اللي هي شورتنس اوف بريث، ضيق بالتنفس، والمنري اديمه، والاورثوبنيا، وخصوصا المريض يقول لك بس انبطح قبل صار عندي ضيق بالتنفس قوي. باراكزيمال نكتورنال ديزني، المريض يجي يشتكي يقول لك انا بالليل يعني انايم ويصير عندي ضيق بالتنفس بحيث الا اقعد. اشهر الكوزات هي الروماتيك فيفر، اندوكاردايتس، المارفن سايندروم، اليرز دانلوس سايندرومز. طبعا اليرز دانلوس سايندرومز هذا مرض وراثي نادر جدا، يصيب النسيج الضام، وكذلك يؤدي الى يعني يكون المفاصل رخوة جدا. والروماتيك فيفر هي بين حمى الروماتيزم. والاندوكاردايتس هاي التهاب بطانة القلب الداخلية، وهاي يعني من الكامن اللي تسبب لنا الميتال ريجرجيتيشن. والمارفن سايندروم متلازمة مارفن. هسه نهاية الفيديو هم نسمعكم الصوت هذا واللي هو متى ريجرجيتيشن، هذا الصوت مالتها.